السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المستمعين، أكلمكم النهاردة بقى عن حاجة كده أنا نفسي بحبها. خروجة ببلاش. خروجة ببلاش ديت يعني أنا نازل أتمشى، نازل أفك عن نفسي، نازل أشم هوا نضيف، نازل أقعد في مكان أنا بحبه. أنا واحد من الناس بتكلم عن نفسي، أنا بحب البحر زي ما انتوا شايفين كده. اجمل مكان بصراحه بحب اقعد عليه، المنظر الطبيعي اللي انا شايفه ده، خصوصا بالليل. البحر البحر دوت بصراحه كده حاجه فوق الشوق. مثلا مخلص مذاكرتي، مخلص شغلي، لقيت مثلا يعني ايه، خلاص بقى اليوم بتاعي خلص، عملت كل اللي ورايا، انزل اتمشى، اقول طب اروح مكان تاني غير البحر. يعني اروح مثلا حاجه صغيره هنا، اروح كافيتيريا هنا، اروح مثلا الشارع ده برضك دماغي ما تجيبنيش الا للبحر. ليه؟ طيب دماغي ما تجيبنيش للبحر ليه؟ ان دي حاجه انا بحبها. لما بلاقي نفسي مثلا مخنوق، بلاقي نفسي ايه، مكبوت، متضايق مثلا من حاجه، او متخانق مثلا مع حد، او في حد مزعلني او انا مزعل حد، بطلع دايما على البحر. بحب الهواء بتاعه جدا، وبعشق حاجه اسمها القعده على البحر بالساعات، والله العظيم. بس ما اطولش قوي برضك، ممكن اقعد مثلا ساعتين ثلاثه اخري، 3 ساعات مثلا على البحر. يعني ايه بصراحه، يرد الروح. هوا البحر نفسه نضيف، وخصوصا بالليل ومفيش حد، وانت لوحدك كده او معاك كام واحد بس على البحر، اطلعوا كده تظبطوا حالكم. قاعده بصراحه يعني ملهاش مثيل. اذا كنت انت مخنوق، اذا كنت انت مثلا عايز تغير جو، اذا كنت نازل وانت مش عارف ايه اللي مضايقك ولا ايه اللي مزعلك، ولا الدكتور هيقول لك ايه، ولا درجاتك في الشفوي ايه، ولا كل الكلام دوت، انت نازل يا باشا تشم هوا نضيف، نازل على البحر، نازل تستمتع، نازل تعمل احلى شوبينج، نازل تعمل احلى شغل، انك تشم احلى هوا نضيف من احلى بحر، بحر اسكندريه. اقفل معاكم ثواني وارجع لكم تاني. اهو البحر، مكان انا بعشقه زي ما قلت لكم. طب ايه اللي نزلني النهارده؟ طيب ايه اللي خلاني انزل النهارده على البحر؟ ايه اللي خلاني اتمشى؟ ايه اللي خلاني اقابل المنظر الجميل دوت؟ لقيت نفسي مخلص كل اللي ورايا، لقيت نفسي ايه، متضايق، عايز انزل اغير جو، عايز انزل افك، عايز انزل اتمشى. تكلم حد يقول لك يا باشا، يقول لك مش فاضي، يقول لك ورايا مذاكره، يقول لك ورايا شغل، يقول لك تعبان، يقول لك رقبتي وجعاني، يقول لك مش عارف ايه. انزل مع نفسك، فك، عيش، طير، انطلق، وخصوصا على البحر. بالنسبه لي حاجه بترد لي الروح. هنزل بعد كده باذن الله اعمل كل الفيديوهات هنا على البحر، او مش كلها، اغلبها. انقي بس المحتوى اللي يعجبكم ويدخل دماغكم، ومن الحلقه الجايه اعرفكم انا مين وبشتغل ايه في الاساس. يلا، سلام عليكم.